السلام عليكم شباب، شلونكم؟ وياكم علي من قناة ثلاث جيمر، واليوم لكم حلقة جديدة. اليوم عندنا طبعا افضل ثلاث برامج في تحميل تطبيقات والالعاب. طبعا راح نشوف في المركز الثالث، راح نجي على التنازل من ثلاثة لواحد. في المركز الثالث صراحة انا عن نفسي احب برنامج APKPure. طبعا البارحة نزلنا عليه حلقة البارحة، لكن انا احب برنامج APKPure. يعني مثلا هسه احنا نريد مثلا GTA San Andreas، اندرياس. خلينا نجرب والله، يطلع عندي download GTA San Andreas، ما ادري والله، لكن يعني انا حبيت اكثر من ال Mobogenie، Mobogenie حبيت اكثر من ال Mobogenie. لكن مثلا هسه خلينا نبحث لعبة Clash of Clans. مستحيل ما هو موجودة، مستحيل ما موجودة، اكيد موجودة، اكيد موجودة. هاي Clash of Clans اول وحدة، هاي Clash Royale، يعني شتري من الالعاب. اكو مثلا Pro Cheats، cheat هذا فد شي حلو. زين، هسه عندك البرنامج، لا، خلينا نعطيكم بعد مثال، مثلا Viva Video Pro، Viva Video Pro، خلينا نشوف. ماكو Viva Video Pro، لكن اكو Video Show، Video Show شنو Video Show، اكو Viva Video، اكو يا Free Viva Video. okay، هسه نروح للمركز الثاني. المركز الثاني صراحة انا انطيه Uptodown. صح انا نزلت عنه مقطع افضل برنامج تنزيل التطبيقات والالعاب على الاطلاق، لكن ذاك الوقت كنت ما مجرب برنامج، لا، كنت ما مجرب المركز الاول. صراحة Uptodown برنامج حلو، برنامج خنفشاري. مثلا خلينا نكتب Shazam، مثلا Shazam، Shazam هذا مال ياخذ صوت ويطلع لك اغنية، هذا اعطاك اياه عدل. والله خلينا نجرب GTA San Andreas، GTA San Andreas، لا مو GTA San Andreas، هاي GTA San Andreas، هاي طلع لنا، لكن هاي سي جي، شلون دي جي وهيجي. مثلا هسه احنا عندنا نريد، مثلا احنا خلينا ندوس up، لا لا لا، ما مثلا نريد احنا هسه مثلا Mobogenie، مثلا Mobogenie ترى مو بالمركز الاول، بس Mobogenie Market، وهذا Mobogenie، لكن ال Lite صراحة برنامج خنفشاري، خنفشار البرنامج هذا. التطبيقات اللي فيه نحملها من عنده. في المركز الاول برنامج Aptoide. هسه اكيد كلكم اندهلتوا قلتوا ليش مو Mobogenie، ليش مو هاي، ليش مو هاي؟ لا لا حبيبي لا، Aptoide برنامج خرافي. مثلا هسه خلينا نبحث على KineMaster Pro، Just Cleaner، هذا KineMaster Pro، KineMaster Pro Video Editor. زين، هسه شو نروح هسه Viva Video Pro، مثلا Video Pro، هذا وهذا الاول، وهذا همين ال Pro مجاني عندك، وتقدر ها شو تريد؟ اوه لا، مثلا هسه انت عندك تريد، لا تعال جيبه، تعال جيبه. نريد مثلا GTA San Andreas، روح جي ار اي، GTA Vice City يكون مثلا. فوق يعني جميع البرامج ما يعطونا GTA Vice City. تقدر تحمل GTA مثلا، هاي تطبع على Skin Share وتحمله عادي. لكن انا على البرامج، مثلا ابو برامج المدفوعة وهاي، مثلا Subway Surfers. اول شو نسوي هسه؟ راح Subway Surfers. جيب مالتي، لا جيب مالتي، شوف جيب مالتي. هذا هو الصغير شباب. مثلا هسه احنا نريد مثلا نحمل، يعني بدون ما اطول الفيديو عليكم، برنامج خنفش هاري. طبعا شباب، اي شيء تريدون تذكروه بالتعليقات، سواء كان انتقاد او اي شيء او شيء، بس بدون سب شباب، رجاء بدون سب. لا تريد، اذا ما عجبك الفيديو دوس dislike. يا شباب كانت هاي نهاية الفيديو. روابط جميع التطبيقات راح تلقوها بال description. مع السلامة، او لا، مع السلامة.